قال اكو زلمة شاف ربع ابنه هواي ما يعدون 100 و200 و3 والباب يندق. هي هاي انا اللي ادور عليه. الباب يندق عليه، فحب قعد ويا ابنه وقال له: ابويا، اريد ان تضبط لي شقد ربعك. قال له: ابويا، ربعه هواي ما ينعدون، فلان وفلان. قال له: لا، اريد تثبت لي اللي حاط روحك عليهم، مثل ما يقول اللبه. قال له: ابويا، ربع انا اللي اعتمد عليهم 50. قال له: ابويا، هواي 50، ما اشوف بضيقك 50. قال له: بعد بيها لازم مجال. قال له: ابويا، 30. قال له: مون على روحك وحطها عديل. قال له: ابويا، 10. قال له: بس ذولا ال10 ابويا هم اشوفهم هواي، لابد اكو خلاصه. فيقول خلص الخلاصه، قال له: ابويا، 5. قال له: ابويا، بس ال5 عندي عدد كبير، نعمه، ما حد يطيح له بخمس. وينك ما 5. قال له: ابويا، 3 ربعي. اسمع. قال له اخر كلامه، قال له: ابويا، 3. قال له: ابويا، ذول ال3 اللي عزيتهم من الاف مؤلفه، شنو بيهم الخلاك تخص ذول ال3 من هاي ال200 وال300 وال400؟ قال له: ابويا، هذا اول واحد اللي يطقه ما يقوم، ما راجلي. وقال له: ثانيهم معزب موت، من يجي الضيف تشبع بالهلا وتطلع. وقال له: والثالث؟ قال له: الثالث فقير ويستحي كل هو شيء. هذا، هو هذا الفقير. هو اللي يستحي. هذا الفقير، هذا الفقير. فقال له: ابويا، الاول المراجلي عوفه، المراجلي عوفه، لان اليوم اللي يزامط يزامط بروحه وعمامه، لا زامط بعرج صاحبه. هاي بقى وش قد؟ 2. قال له: ثانيهم المعزب، التذابيك خير عزب بروحك، لا تتباهى بعزوبيه صاحبك. بقى واحد. قال له: وكلب باليستحي الفقير. هسه هذا تعجب: ابويا، المراجلي عفته والمعزب عفته، وقلت لي بهذا الفقير كل شيء ما عنده. قال له: هذا الفقير ويستحي، لو تطلبه روحه يستحي ويعطيها لك. فانا